السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحين هنقول وصفة يعني بتكون لعلاج السعال. الناس اللي مش عارفة يعني ايه سعال، اللي هي الكحة او السعال. ووصفة للنساء في اضطرابات الحيض وإضرار الطمس. يعني في بعض النساء بيبقى عندها عدم انتظام في الدورة الشهرية أو الحيض، عدم إضرار للطمس ليها. بتؤخذ هذه الوصفة اللي هي بناخد من 25 إلى 50 من أوراق التين. شوف شجر التين مزروع عند أحد أوراقه، أو اللي أنت بتجيب الأوراق من أي الأماكن اللي أنت شايفها مناسبة في منطقتك، من 25 إلى 50 ورقة، ونضعهم في لتر من الماء المغلي. نغليه يشرب مع المغلي. نغلي الورق التين ده 25 ل 50، يعني تجيب 30 على حسب، ولتر ماء، يعني زجاجة من الماء لتر، وتغليهم. يستخدم الماء المغلي وتبدأ تشرب من هذا المغلي. كما إن الماء ده ممكن أنت تستخدمه غرغرة وغسول للفم والتهاب اللسان. يبقى إذا الوصفة دي نقدر نحدد إن هي بتعالج 3 أشياء: 1 السعال، 2 اضطرابات الحيض، لو عندك التهاب في اللثة أو مشاكل في الفم أيضا بتساعد فيها. يعني هي وصفة وتساعد لك في علاج 3 أشياء، والعلاج الأساسي لها هو اضطرابات الحيض. ولكن بالإضافة إلى ذلك بتعالج الكحة، الناس اللي بتعاني من مشاكل في الكحة، الناس اللي بتعاني من آلام والتهابات في اللثة. هذه الوصفة بتساعد أيضا في علاجها.